لك هلا، شنو هاي ريمي تنفور ثلجيه وكذا، ومن قد ما لبستها نادرة حتى ما منزل لبسه انا. يا ولد، هاي ريمي راح احط ببالي، اذا اقتلها لكم تصعدون المقطع اكسب لور، تمام؟ شوفوا ال RP مالتها بسيطة بسيطة سهله، بس كون احصل سلاح حلو. AK، وين امه؟ ولك نزلوا، ابلع الاول، الثاني جاك صاحبي، جالك جالك، كفو، عاش ايدك. بقى الثالث، ابلع يا محمد. ريمي اقول فنش بوكسات داقف يا معود. حلو، هاي ريمي قتلتها. نزلوا بالمظلات. team هنا راش ملهم nade، ابلع، واحد knock، بوش صاحبي، عندي دبس، دير بالك، خرب، خلاص لاعي. يدي finish، يدي finish. يا محمد، شوفوا ال peek والله رهيب، بالعنوان finish. يا ولد، لا تقصرون بالاكس بلور، هاي ريمي قتلتها لكم.